اذا ناوي تشتري عطر توكسيدو فانصحك تكمل الفيديو للاخير. العطر جميل جدا، توكسيدو اصدر 2015، فكرة عطر حديثة. العطر مكوناته كلها طبيعية، كلها مكوناته niche من شركة اف سان لوران، يعني تقدر تقول عطر niche لكن شركة designer تبيع العطر. ثباته جيد جدا وريحته جميلة جدا، وان شاء الله على قائمة الشراء انا اشتري. لكن يعيبه شيء واحد، الفوحان. الفوحان مالته هادئ. هو طبعا العطر فوحانه هادئ، والعطر يعني ايضا من كثر مكوناته طبيعية ايضا هادئ، يعني تقدر تقول سيء من ناحية الفوحان. اما الثبات جيد يرضيك، جمالية الرائحة كلش حلو، يعيشك اجواء. ماكو عطر يعيشك اجواء مثل توكسيدو، كلش حلو بالليل ومناسب لاجواء معتدلة، اجواء خريفية، يعني شلون نقول هسه حاليا بالليل تستخدمه كلش حلو، يجيب اطراءات. اما الفوحان غير مرضي انا اشوفه، لكن انا راح اشتري ان شاء الله. انا اذا اشتري عطر وتعجبني ريحته اشتري حتى لو يكون اداءه متوسط او سيء. توكسيدو اذا تخلي لك من عندي يمكن فد 20 رشة او 15 رشة يبقى وياك اليوم كامل، يعني ثابت ويشم ريحته عليك دائما ويجيب لك اطراءات. ف10 وتحت انا اشوفه انه ما راح يعني يفوح كثير، يمكن نص ساعة تبقى الشمة وتروح تختفي الريحة. هو طبعا العطر هادئ بالفوحان ومكوناته طبيعية، فمثل ما نقول double هادئ، يعني سيء الفوحان، لكن حلو العطر. ان شاء الله اشتري. اذا تكثر رش يعطيك اداء.